السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله خير الأنام ومسك الختام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة هنعمل حاجة جميلة خالص وكلنا بنحبها، بطاطس باللحمة المفرومة. مش عايزة أقول لكم على طعمتها وجمالها. هي مرهقة شوية في عمايلها، بس والله طعمها خرافة مع شوية الرز الأبيض بقى. اوعى ما أقولكوش بقى. يلا بينا. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تحفة. يلا بينا بقى عشان نشوف المكونات بتاعتنا ونبدأ الشغل. دي بطاطس بتاعتنا وسط، يعني البطاطس المحشية دي يعني لازم تكون وسط، لا تكون كبيرة قوي ولا صغيرة قوي، يعني عشان تاخد حشو وفي نفس الوقت ما ترهقناش في التقوير. بس رئيس المقوار بتاعها الأول، مقوار الدوار ده يا جماعة حلو عشان البطاطس جامدة طبعا، فبتحتاج المقوار اللي هو بيلف يجيب الحاجة من أساسها يعني. بس شكلها ما ينفعش نرققها أكتر من كده، وما ينفعش تبقى تخينة أكتر من كده. دي لحمة مفرومة، دي البطاطس اللي هي طالعة القلب بتاع البطاطس اللي هنستخدمها دي، اللي هي طالعة من قلب البطاطس هنستخدمها. دلوقتي تشوفوا هنستخدمها في ايه. يعني هنحطها كفرشة للبطاطس نفسها، وعلى فكرة بتبقى شاربة من الجوسي بتاع البطاطس، بيبقى طعمها حلو قوي. ده بصل كتير طبعا مقطع قطع صغيرة، فلفل حامي، بنحب احنا الفلفل الحامي، ممكن تستغنوا عنه، اللي ما بيحبش الحاجة السبايسي ممكن يستغنى عنه. ده توم وده فريك. انا عاشقة للفريك مع اللحمة المفرومة، مغذي ومفيد ومش مضر. ده فلفل الوان مفرز كان في الفريزر، ده معلقة ملح كبيرة، ودي معلقة سكر صغيرة، دي كزبرة وكمون وتوابل لحمة وفلفل أسمر اسود. لا والله ما بدلعه ولا حاجة، اسود أسمر هي. بنتي بتقول لي اسمه فلفل اسود مش أسمر، الاسود يعني سواده حالك، هتعلمني اللغة العربية. هنحط كده بقى اهوت، حطينا معلقتين زبدة على معلقتين زيت، ونسيحهم ونبتدي بقى علشان ايه، علشان نحمر فيها البصل بتاعنا. بصل الكتير مفيد يا جماعة، حطه. نشوحه شوية يدبل شوية، وبعدين نضيف عليه بقية المكونات بتاعة العصاج بتاع اللحم. في نفس التوقيت علشان ما نضيعش وقت هنعمل ايه، هنحمر البطاطس على العين التانية كده في صينية او طاسة كبيرة، نبتدي نحمر البطاطس على ما البصلة تدبل شوية. يعني يا دوب بتاخد لون من ناحيتين علشان ما تتهريش مننا في الصينية. على ما تاخد الوش التاني نحط بقية المكونات بتاعتنا. البصلة دبلت، نحط بقى الفلفل والثوم مع بعض، نقلبهم كده ياخدوا يدوا مع بعض، نشوحوا كده تشويحة، ونرجع للبطاطس نطلعها، نبص عليها ونطلعها. بس شكلها مش محتاجة تتغمق اكتر من كده.
نصفيها كويس من الزيت اللي بيكون داخل في الفتحة اللي هنحشي منها. بس شكل البطاطس جميل ازاي. نرجع للبصلة بتاعتنا دبلت اهي، هي والفلفل والثوم. مش محتاجينها تدبل اكتر من كده. نضيف عليها اللحمة. حاطين على اللحمة حتتين ليا يا جماعة وفرمينهم معاها، اللي هي بتدي ريحة وطعم حلو في الأكل. يا سلام، ابتدت الريحة تبان بقى، ريحة جميلة. نحط التوابل بتاعتنا، هنحطها كلها التوابل، هي توابلها مش كتير. الفلفل كمان. نقلبهم بقى مع بعض كلهم، ياخدوا يدوا مع بعض كده شوية قبل ما نحط عليهم الفريك. نحط الفريك بقى. كنت عملت لكم الحواوشي قبل كده، وكنت عصقت اللحمه بتاعته، وبرده بتاخد بصل كتير جدا الحواوشي، وحطيت عليه فريك برده. الفريك عنصر غذائي مهم جدا يا جماعه. هنحط بقى هنا، حطينا شويه زيت وشويه توم، لا وحطينا معلقه سمنه كمان، مش حاطين كتير علشان على قد التوم، احمرت بسرعه. نحط بقى عليها الطماطم يتسبكوا سوا. دي الشيشور اللي بنسقي بيه البطاطس بعد ما بنحشيها. ناخد شويه كده نحطهم هنا، حبه بسيطه، معلقتين يعني تقريبا او معلقه كبيره. يعني بنعمل حاجه مع حاجه عشان الاكله دي بتاخد وقت شويه في عمايلها. فيعني هنعمل الصلصه. نحط بقى الملح والسكر. اخر حاجه انا بحطها على فكره دايما الملح. كده احنا بنعمل واحنا بنعمل اللحمه بنعصجها في نفس التوقيت حمرنا البطاطس، وبعدين بنعمل الصلصه اللي احنا هنعملها، نرشها على البطاطس بعد ما تتحشي عشان تتسوى بيها وتدي اللون التحفه اللي انتوا بتحبوه على الحاجه ده. حاجه كده تبقى شبه الفراخ المشويه، الكباب المشوي، الحاجات دي والله ما تقلش في الطعم عنها كتير يعني. برضو معلقه ملح كبيره، معلقه سكر صغيره. السكر ده يا جماعه، معلقه صغيره دي بنحطها علشان الحموضه بتاعه الطماطم او الصلصه او الكاتشب، كل ده بيعمل حموضه. معلقه فلفل،
نقلبهم بقى، نسيبهم على النار شوية بقى يتسبكوا شوية. احنا مش هنسبكها قوي علشان احنا محتاجين ان هي تبقى سايلة جوسي، عصير كده، عشان نفردها على كل البطاطس، وفي نفس الوقت تشرب منها اللحمة كمان وهي جوه البطاطس، والبطاطس اللي هي هنفرشها تحتيها تستوي اهو. هنفرش البطاطس اهو بقى، القلب اللي احنا طلعناه واحنا بنقورها تحت بيبقى طعمه حلو قوي، لانه بيبقى واخد من كل المكونات دي يا جماعة. نبتدي نحشي بقى ونرص واحدة واحدة كده. بنكبسها كويس لانها كده كده البطاطس متحمرة مش هتتهري، وفي نفس الوقت هتستوي بسرعة لان اللحمة مستوية اساسا، يعني احنا عصجناها بزيادة يعني استوت تقريبا. هنعملها بقى كلها كده. سخنة على فكرة، يعني عارفين انا مش عايزة اقول لكم انا عمالة اتلسع يعني وانا بعملها. خلصها بقى وبعدين ارجع لكم. اهي بصوا شكلها جميل ازاي لما اتعملت واترصت. هنرش عليها بقى الصلصة بتاعتنا وبعدين ندخلها الفرن. تاخدش وقت يا جماعة، دقايق وبتخرج جميلة. كده نرش عليها بقى الصلصة بتاعتنا اهي. زي ما انا قلت لكم يا جماعة، الصلصة بتبقى محتاجة تكون سايلة شوية، يا دوب تستوي الطماطم تتحول انها تبقى شبه متسبكة. بنسقيهم واحدة واحدة كده علشان تخش جوه تخترق اللحمة اساسا. بعد ما بنسقي واحدة واحدة كده، لو فاضت مننا صلصة بنحطها عليها كلها بقى من فوق علشان تسوي البطاطس اللي تحت. البطاطس اللي تحت دي بتتاكل مع شوية رز أبيض بقى يا جماعة، ما أقولكوش حكاية. مش بقول لكم الصلصة اللي تفيد بقى نبتدي نحطها تحت تسوي ندخلها الفرن بقى. هي تقريبا مستوية يا جماعة، البطاطس متحمرة فمش تاخد وقت، تاخد بتاع 5 دقايق 6 دقايق بالكتير في الفرن. اهي طالعة عشان بصوا شكلها، طعمها حكاية، طعمها أحلى بكتير من شكلها. بصوا الجمال. مع شوية رز أبيض بقى يا جماعة، وبالهنا والشفا. ما اقولكوش بقى الطعم اخباره ايه وعامله ايه. يلا نجرب واحده مع بعض كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ماسكه نفسها خالص اهي. في بعض الناس بتقول ان هي بتيجي تعملها بتتهري منها، لا انتوا سووا اللحمه كويس يا جماعه وحمروا البطاطس وحطوها، مش هتاخد وقت سخنه. بس كمان نص البطاطس تقطع بسهوله رغم انها مش مهريه. لا انا مصر اخدهم الاتنين مع بعض كمان.
الله، طعمها حكاية يا جماعة، سخنة مع شوية الرز الأبيض دول بقى، وبالهنا والشفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم في أمان الله.